السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وفي احسن الاحوال. كيما كتشوفوا اليوم بنتي فاجأتني بعيد الميلاد، كان عندي الضياف وهي فاجأتني بعيد الميلاد ديالي. دائما كنساه، كنتفكر كل عام ولكن كنقول بلا ما نعمل عيد الميلاد، ولكن دائما كتفاجئني. سبحان الله، كنسى كتفاجئني بعيد الميلاد. معينا خالقة نهار 28 شهر 11، ودائما كيفاجئوني وليداتي، كيعملوا لي عيد الميلاد. الله يرضي عليهم، والله يكثر خيرهم، والله يخليهم ليا ويخلي الناس جميع، الناس كامل، الله يخلي لهم وليداتهم ويخلي لهم معز ما عندهم. والضياف اللي كانوا عندي حتى هما فرحوا معايا وتفاجئوا، وكنشكرهم على الحضور ديالهم، وكنشكركم على المتابعة ديالكم. وكنتمنى هاد الفيديو يعجبكم، وبقاو معانا تشوفوا التفاصيل شنو درت كامل في هاد النهار. كما كتشوفوا الاخت فاطمه كتعاونني في كتغسلي المواعن، مع شفت عندي بزاف ديال الشقه وبزاف ديال الشغل، مسكينه ناضت كتعاون معايا في كتغسلي المواعن، الله يجازيها بخير. وهنايا المشاهدين، نزلنا الفطور في الصباح بعد ما الصباح وفطرنا. كما كتشوفوا درنا الفطور ديالنا وغنفطروا، ايوا كتشوفوا بعد ما فطرنا وكل وحده شي نط كتعاون كتقشر ليا الجلبه، انا مسكينه الله يجازيها بخير. وضروري اختي حنا العيال ما كاينش يدي في المراه، ضروري بنادم يتعاون نديروا الغدا ديالنا ضروري اختي. ايوا حنا دابا كنديروا الغدا. ايوا واش تصيفطي السلطه؟ وي صيفطت الشلاطه وراني غادي نزوقها ان شاء الله. هاد الميطيشات هادو نكمل هاد الطبق ديالها فنانه ما شاء الله. تبارك الله عليك. ايوا ودابا جبرتونا كنزلوا الغدا باش نتغداو، والضياف ديالي حلفوا عليا قالوا لي ما تجيبي حتى حاجه، حلفوا عليا قالوا لي قضي باللي عندك. ودرنا السلطه ودرنا شويه الدجاج والجلبان والبطاطا وغنتغداو ان شاء الله. الاكله المفضله ديالي عطاك الله الصحه، داكشي تيشهي حتى انا صحه مقني، كيجيو مزيونين صراحه. كتكون مع فريت، مع فريت كتشرب بزاف د الزيوت، ما كتكونش حتى صحيه. صحيه وكذلك الزيت عاود دابا شكون دابا شحال كتعمل. ايوا الزيت دابا والو ما تقدرش عليها. لا لا أكلة ديالي مفضلة عطاك الله الصحة. بصحتك وراحتك. مشاهدي الأعزاء، بعد ما مشاو الضياف باقي غيرجعوا لعندي ان شاء الله، قلت نهود المحل ديالي نشوف شنو غنخدم ونوجد الحوايج ديال الناس. وبقاو معنا تشوفوا التفاصيل شنو عملت المحل ديالي. والسلام عليكم.